ابتديت اجيب له مدرس انجليزي خصوصي في البيت. لاحظت بعدها ان المدرس ده كان بيبصلي بصات غريبة، كل نظراته كلها اعجاب واشتياق. ما هو اعزب بقى وعمره 30 سنة وما كانش لسه متجوز، وانا بالنسبة له ست جميلة جدا وجسمي جميل ولسه شابة صغيرة. وقبل ما نبدأ ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك، دعمكم يهمنا علشان استمر في تنزيل كل القصص والحكايات اللي بتتبعت لي على القناة. صاحبة حكايتنا بتقول: انا جوزي مسافر بقاله فترة كبيرة، يعني الفترة كده تعدي ال5 سنين، بينزل كل سنتين. وطبعا انا كست متجوزة بحب جوزي جدا وعلاقتنا مع بعض كويسة جدا. كنت دايما اقول له يعني لامتى هتنزل او امتى تبعت لنا ان احنا نيجي نعيش معاك. انا معايا منه بنت وولد. بصراحة هو كان اناني جدا وكان ما بيحبش غير نفسه بس، ما كانش بيحب الا الفلوس مش اكتر من كده. لكنه من الناحية العاطفية والرومانسية وانه يحس اني انا ست ومحتاجة دي كانت معدومة عنده نهائي. لغاية ما حصل ان انا كان ابني عمره 7 سنين وكان في سنة تانية ابتدائي، فانا ابتديت اجيب له مدرس انجليزي خصوصه في البيت. لاحظت بعدها ان المدرس ده كان بيبصلي نظرات غريبة، يعني نظرات كلها اعجاب واشتياق. ما هو اعزب وعمره 30 سنة وما كانش لسه متجوز، وانا بالنسبة له يعني ست جميلة جدا وجسمي جميل ولسه شابة صغيرة. يعني عمري كان تقريبا 33 سنة، كنت اكبر منه بحوالي 3 سنين بس مش اكتر. المهم لما لقيت المدرس ده بيجي البيت يدي لابني الدرس، ونظراته اللي هي كانت غريبة جدا، طبعا انا اتحركت مشاعري ناحيته واتحرك فيا مشاعر كنت بحسها اتجاه جوزي، اللي هي نظرات الاعجاب ونظرة الرغبة. فاتصلت على جوزي اكتر من مرة وقلت له علشان خاطري حاول تنزل تستقر في مصر على الاقل، يعني حتى في الوقت الحالي انزل شهرين 3 كده اجازة اقضيهم معايا. انا محتاجالك تبقى جنبي بصراحة، انا محتاجالك كست في حياة جوزها، انا عايزاك تنزل باي طريقة في الوقت ده. قال لي: انت عايزاني انزل؟ طب انا هنزل ازاي؟ انت مش عارفة ان العقد بتاعي سنتين وممرش بس غير سنة واحدة، يعني لسه قدامي سنة على ما انزل الاجازة بتاعتي. قلت له: خلاص حلها بسيط جدا، لسه 3 شهور والصيف هيجي، ابعت لنا انا وبنتك وابنك زيارة نقعد معاك ال3 شهور دول. قال لي: انت عارفة الراتب هنا كام؟ ده علشان تيجي تعيشي معايا ال3 شهور دول يبقى كده احنا مش هنقدر نوفر حاجة، يبقى الغربة دي لازمتها ايه بقى؟ قلت له: يا سيدي مش مشكلة الفلوس، ابقى حوش بعد كده الفلوس دي، اهم حاجة ان احنا نكون مع بعض، واهم حاجة اكون قريبة منك. افهمني، انا محتاجة لك تكون جنبي، انا محتاجة اكون مع جوزي، انت اكيد فاهمني. انا مش فارق معايا اي فلوس قد ما فارق معايا ان انا محتاجة لك يا سيدي. وقلت له: يا سيدي انا عايزة حاجة من الدنيا، انا مش عايزة اي حاجة غيرك انت وعيالي بس، انزل انزل، واللي ربنا يرزقنا بيه انا راضية بيه واحمد ربنا عليه. رد عليا وقال لي: بصي انا قدامي سنة، ما تكتريش في الكلام، سنة وهنزل، وغير كده لا، هاجي في اجازتي وهنزل شهرين بعد السنة وبعد كده هرجع تاني، لكن ان انا ابعتلك على دخل بسيط زي ده يا دوبك ناكل ونشرب وما نعملش اي حاجة ونوفر حاجة، مستحيل طبعا، وطلعي الفكرة دي من دماغك يا ريت. قلت له: يعني انت عايز كده؟ قال لي: اه. قلت له: خلاص يا عم، انت اصلا والله ما انتش حاسس بيا ولا حاسس بالنار اللي جوايا، عامة خلاص كل واحد ينام على الجنب اللي يريحه. وبدأ بعد كده المدرس ده كان بيجيلي يومين في الاسبوع، يعني كان بيجيلي سبت وتلات، ومن كل اسبوع علشان يدي ابني درس خصوصي. انا ابني ده في تانية ابتدائي والبنت الكبيرة كانت في تالتة ابتدائي، فكان بيدي الابن درس خصوصي. المهم بقى كان بيجيلنا وانا طبعا كست يعني فرحانة بنفسي فرحانة بجمالي، كنت بحس مع نفسي كده ان انا كأني واحدة مراهقة، بنبسط قوي لما كان بيجي المدرس وازاي بقى بيبصلي بنظرة اعجاب او بنظرة رغبة او بيحسسني ان انا ست يعني ومرغوب فيا. كانت الحاجات دي بتعجبني قوي، فكان لازم لما كان يجي كان لازم اقدم له اي واجب، مرة مثلا اعمل له شاي، مرة قهوة، مرة نسكافيه. المرة دي قلت لا، انا لازم اعمل له صينية كيكة حلوة كده، يعني كده تكون بالشوكولاتة وتكون جميلة واقدمها له مع الشاي. وبعد كده لبست يعني لبس مجسم كده شوية او ملفت شوية، انا كان جوايا رهبة ما بقتش طبعا عارفة اعمل ايه، ومنه لله جوزي مش حاسس بيا كست. فالشيطان طبعا حرك مشاعري، وانا مش هقول ان انا كده صح، لا طبعا انا كده غلط وغلطت، والحكاية في الاخر اسودت معايا. وطبعا اسمع الفيديو للنهاية علشان في كوارث كتيرة جدا حصلت، هتكون عبرة وعظة لأي ست يعني حاسة بالحرمان.
وجوزها اتغرب عنها. فالمهم دخلت انا عملت صينيه كيكه بالشوكولاته وظبطتها، وبصراحه طلعت معايا حلوه جدا. وقمت مقطعاله قطعتين كيك كده بالشوكولاته وطلعتها مع كوبايه الشاي. وانا اتعمدت ان انا البس لبس ملفت وعبايه كده ملفته، تكون بيتي وقصيره وتكون خفيفه شويه ومحدده. وفعلا لما طلعت والمدرس كان قاعد لقيته كان بيشرح للولد، وقلت له اتفضل كده كل حاجه بسيطه ويا ريت تعجبك، ولو احتجت سكر في الشاي قولي. فراح باصص لي كده وبصلي من فوق لتحت، ولقيت وشه بدأ يعرق وبدأ يبصلي بنظرات يعني زي كأنه يعني ملهوف عليا كده وان انا عجبته جامد. قلت له اتفضل. لقيته بيقول لي انت بتقولي ايه؟ قلت له اتفضل الشاي والكيك يا ريت يعجبوك. المهم قال لي اي حاجه من ايدك حلوه يا مدام. المهم فعلا قدمت له الشاي والكيك، وتعمدت ان انا اقعد قصاده يعني كاني بشوف ابني مستواه ايه. وهو في الوقت ده كان قاعد ماسك كوبايه الشاي وايده بتترعش او بتترجف كده، مش قادر يتحكم في كوبايه الشاي لغايه ما فجاه وقعت من ايده. فانا رحت قايله له حصل خير حصل خير، مفيش حاجه يعني، ممكن بس انت تعديني وانا هنضف مكان الشاي وهعمل لك كوبايه احسن منها. قال لي لا عنك، انا اللي هعملها. فروحت جبت قماشه بصابون علشان انضف مكان الشاي اللي وقع. لقيته عمال يبصلي كده وانا متعمده انه يعني ان انا اعمل حركات تلفت نظره. انا ساعتها كنت مبسوطه بنظراته ديت، يعني حسستني ان انا لسه ست وان يعني ممكن حد يرغبني. المهم ان انا نضفت مكان الشاي وقمت جريت برضو ورحت عملت له كوبايه شاي تانية غير اللي وقعت. وفعلا اخدت الشاي والكيك ولقيته بيقول لي اجمل كوبايه شاي شربتها في حياتي، والكيك بتاعك بصراحه طعمه يجنن وطعم قوي، تسلم ايدك يا مدام. قلت له شكرا. انت بتشكرني على ايه؟ طبعا ده اقل واجب اعملهولك، اهم حاجه مستوى الولد عامل معاك ايه؟ قال لي تمام جدا، وقال لي ما شاء الله يعني بدأ يتحسن في الانجليزي وان شاء الله هيجي منه. قلت له تمام. والمهم بعدها دخلت جوه وسبته يشرح للولد الدرس التاني. وبعد كده لما جه الحصه التانية تعمدت ان انا البس بيجامه تكون شفافه وخفيفه، ما انا جوزي مضيعني والشيطان لاعب بيا. لقيته بيبصلي كده من فوق لتحت، فلقيته بيقول لي الولد جاهز علشان يحضر الحصه؟ قلت له ايوه اتفضل. لقيته بيبصلي كده وماسك في ايده منديل، وكان عمال يعرق لانه مش ملاحق بنظراته عليا ونظرات الاعجاب. وبصراحه كانت يعني كلها جاذبيه، وان هو ملهوف عليا بطريقه انا عمري ما شفتها، بس كنت بشوفها اول ما اتجوزت جوزي. المهم قعدت الولد جنبي، ورحت انا عملت له حاجه سخنه علشان يشربها وعلشان اقدمها له. لقيته بيبص لي كده نظرات جريئه جدا جدا، وانا ساعتها ما قدرتش يعني اتجاهلها. لقيت نفسي انا برضو ببص له نفس النظرات دي. وبعدها لقيته بيقول لي تسلم ايدك على كوبايه الشاي، بصراحه انتي النهارده تجنني. فقمت بصيت له كده فبقول له بتقولي؟ قال لي لا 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 ما فيش حاجه، تسلم ايديكي تسلم ايديكي يا مدام على كوبايه الشاي، معلش تعبتك معايا. قلت له لا لا تعبك راحه. المهم انا في الوقت ده الشيطان بقى لعب بيا، وقلت لازم يعني اخد راحتي معاه اكتر واكتر من كده. ففكرت في حيلة شيطانية كده، ان انا اخد البنت والولد واوديهم عند اختي يوم في بيتها، وبيت اختي كان قريب مش بعيد عننا يعني، واكون برضو اديت لنفسي فرصة ان انا اكون قريبة منه. الشيطان لعب جامد عليا، يعني حسيت ان انا محتاجاله فعلا. وتاني يوم جه علشان يدي الحصة لابني، فبفتح له الباب لقاني لابسة كده وكان قصير جدا جدا. فاول ما ضرب الجرس وبفتح الباب لقيته بيقولي ازيك يا مدام عامله ايه، الولد جاهز النهارده علشان ياخد الحصه بتاعته؟ قمت انا بصيت له كده لقيته بيبصلي من فوق لتحت ومستغرب ازاي اول مره يشوفني يعني بالجراءه دي. فلقيت وشه بدأ يعرق ولقيته بيبصلي من فوق لتحت وشه بدأ يحمر. فبعدين قلت له ايوه الحصه النهارده مش هتبقى للولد، الحصه دي هتبقى ليا انا. قال لي ازاي يعني مش فاهم؟ قلت له مفيش، الولد والبنت وديتهم عند خالتهم يلعبوا مع العيال. فقال لي ازاي يا مدام، انت يعني مش عارفه ان احنا بندي حصتين في الاسبوع والنهارده ميعاد حصتنا؟ قلت له يا سيدي مش مشكله، انا وابني واحد، تعالى ذاكر لي انا. لقيته بيقول لي طيب خلاص انا هجيله مره تانية، انا هستأذن حضرتك. فقمت بعد كده انا عملت حيله تانية لاني لقيته خلاص كان هيمشي. فرحت راميه الروب من على كتفي ولقيته بيبص لي قوي. قلت نفسي ان هو بدأ يستجيب بقى، ولقيته دخل فعلا معايا والشيطان لعب عليا انا وهو، وعملنا مع بعض حاجة ما ترضيش ربنا.
المهم في الوقت ده خلاص هو مادام عمل مرة وانا خلاص استجبت وهو استجاب لي، الموضوع اتكرر اكتر من مرة، وفضلنا على علاقتنا دي حوالي 7 شهور متواصلين. مرة يجيني البيت ومرة اروح له بيته، لو هو مثلا ما عندوش حد في البيت يعني اهله برا البيت او البيت مهيأ ان احنا نتقابل. وساعات كنا بنتقابل في فندق، وبدأ يجيلي ويدي الولد الدروس في مواعيدها الملتزمة. بس انا بدأت ان انا اخاف منه اكتر واخاف على نفسي واخاف ان الناس تشك فيا، وكنت خايفة لو اختي برضو تشك فيا لان بيتها كان قريب مني مش بعيد، وانها كمان ممكن تجيلي فجأة في اي وقت وتلاقيه عندي. لغاية ما حصلت الكارثة بعد حوالي 7 شهور علاقة بيني وبينه. لقيت نفسي بطني بدأت توجعني، ولقيت نفسي مش قادرة لا اكل ولا اشرب وقرفانة من كل حاجة. ساعتها قلت لنفسي يا خراب اسود، لاكون انا حامل. طيب انا جوزي يعني مسافر، الناس هتقول عليا ايه؟ المهم لقيت نفسي مش قادرة اتحمل التعب، فروحت جبت شريط اختبار حمل من الصيدلية، وفعلا طلع الشرطتين، وطلعت ان انا حامل. في الوقت ده انا لطمت على وشي وقلت يا فضحتي، جبت العار لنفسي والعار لاهلي والعار لولادي، انا هعمل ايه بعد الكارثة اللي حصلت دي؟ المهم لقيت نفسي بتصل على المدرس وبقوله الحقني انا في مصيبة كبيرة. قال لي خير خير، ايه اللي حصل؟ قلت له انا حامل ومش عارفة اعمل ايه. قال لي خلاص ما انتي حامل، ما انتي متجوزة، ايه المشكلة؟ قلت له متجوزة ازاي يا بني ادم؟ انا جوزي مسافر بقاله دلوقتي سنة و7 شهور، انت بتتكلم في ايه؟ وازاي انا بقى حامل وجوزي غايب عني؟ قام قايل لي مش مشكلتي دي، مشكلتك انتي اللي عايزة كده، وانتي اللي كنتي سايبة نفسك، وانا يعني لبيت لك رغبتك، وانا لما لقيتك عايزة كده انا استجبتلك وريحتك. انا الموضوع ده ملهوش حل عندي، الموضوع ده عندك انت. فقلت له طب اعمل ايه انا دلوقتي وفضحتي اللي هتبان؟ اما قال لي وانا اعمل لك ايه؟ دي مشكلتك انت مش مشكلتي انا. انت مشكلتك كمان ان انت جريئة قوي زيادة عن اللزوم، بتعملي اللي انت عايزاه، وانا كنت بالنسبة لك مجرد تحقيق رغبة مش اكتر. انا لا بتاع الكلام ده، ودي مشكلتك حليها انت مع نفسك، انا ماليش فيها وماليش حل عندي. وانا كمان هنصحك نصيحة لوجه الله، اعتبريها يعني من مدرس لتلميذته. لما يجي مدرس بعد كده لابنك التزمي بنفسك واحترمي سنك والبسي حاجة تقيلة، بلاش البيجامات الملفتة واللبس القصير اللي انت استدرجتيني بيه، لان هتقعي في نفس المشكلة. لكن مشكلتك يا حبيبتي ملهاش حل عندي، انا انسان مجرد اللي بيني وبينك هو حتة درس خصوصي، انا لا شفتك ولا عرفتك ولا عملت معاكي اي حاجة، دي مشكلتك مش مشكلتي. انا في الوقت ده حسيت ان انا رخيصة جدا، وازاي ان انا احقر واحدة على وجه الارض، وحسيت بنفسي ان انا فعلا يعني اسوأ ست في حياتي، وحسيت ان انا رخيصة جدا. لقيته بيكلمني بالاسلوب ده، وان هو يعني حسسني ان انا حقيرة جدا، وسابني وانا في المحنة دي. وساعتها عمل لي بلوك من المكالمات وبرامج التواصل الاجتماعي، ولقيته قطع علاقتي بيا نهائي، ما بقيتش عارفة عنه اي حاجة. في الوقت ده انا بقيت اقول لنفسي اعمل ايه في المصيبة ديت؟ انا فضحت نفسي بنفسي وفضحت روحي وفضحت عيالي وجبت العار لعيلتي كله. انا مشيت ورا رغبتي، يعني انا كان عندي ان انا اتطلق من جوزي واتجوز بالحلال، واني احط نفسي في المصيبة دي. والصدمة الكبرى والكارثة الكبيرة اللي محدش يتوقعها، لقيت جوزي بيقولي ان هو حجز طيارة وخلاص كلها 15 يوم ونازل، والحمل بتاعي بقى في الشهر الثالث، يعني خلاص علامات الحمل بدأت تبان عليا. طب انا اعمل ايه